هذيك البنه هذاك. يا ولد عمي قاعد تريح. تريح ولا تريح. هذه وما تاكلش بزاف، وهادو المراقي يقيلك منهم، هذا المراقي يضروك. الزيوتات وكل شيء. هذا كان اللي راه يدير المرقه باللوبيا، كان اللي راه يدير الجلبان، كان اللي راه يدير الخرشف، كان اللي يدوخ يدوخ. ولد عمي هذاك المصراني نفقه يبات يزقي يزقي. حاو يبات يلغي. واه الحاجة الخفيفة. ايوا une petite soupe. Une petite soupe خيي. Petite salade très gentille، la salade très gentille. السلطة تكون شابه. ايوا ça y est، ايوا نظم الطريق، ايوا ça y est، هذه هي. نيشان والله نيشان. انت تتوجد ومنا ومنا ومنا، هيا تخسرها في الليل. كاع نهار انت صايم. جيبها غاية، جيبها بصحتك bien منا ومنا en forme. هيا في الليل تخسر. لا لا والديها. هيا لا هذا هو رمضان. الحمد لله رمضان راه يروح يعاود يولي، وان شاء الله كل يوم نلقنا نجتهدوا. Oui وما هاد الصوالح نيشان. ولا تجتهد. هادو الصوالح ينقلوا من الاجتهاد. ايوا هذه هي. وال climat راها مليحة ثاني. ما شاء الله. راها مساعدتنا. جا هذا الخطرة شوية في الخريف، رانا عاد في الخريف، رانا في الساعة في ال début تاع الربيع. بصح زعما mais quand même راه في البرود. اليوم برد، اليوم البرد، اليوم البرود. لا كاع الايام اللي فاتت وبرود. زعما جات 2 jours ولا 3 jours وحاميه. معليش مشيت لتما والتراب. هذاك ال fond صعب تاع تيميمون. زبط عندنا عبد الرحمن. هذاك دير روحك بلي ما كنتش انا في بالعباس. نيشان ولا لا؟ نيشان نيشان تاع الصحراء. معليش يومين هنا ونهار هنا ونهار دور. ايوا راك تدور، هذه هي. حتى حنا توحشنا الصحراء خويا. خويا توحشنا ال déplacement. Oui oui oui. كي نشوف ال car سمعتني كي نشوف ال car. ولا ديك الايام كي تفكر ال car وتفكر كي تشوف الطريق وتفكر. والله كي نشوف ال car انت متحمس متحمس ما توصل لهذيك الولاية وتتعرف بها وتعرف الجمهور تاعك تعرفه بها هذيك. عوسنا بهم les DZ ولا عوسنا بكم. ما خلينا قسنطينه، ما خلينا سطيف، ما خلينا العلمه. هذه déjà قالها لي واحد قبيلات والله العظيم الله يذكره على خير. من هذا المنبر نجبدوه ان شاء الله. سلموا عليه وسلموا عليه وتحياتي ليه. هذا الانسان قبيلة تلاقيت معاه هكا صدفة في بلاصة. قال لك، قال لي سمعني هضرت، قال لي بغا يسقسي، قال لي هذه la voix راني سامعها. قلت لها مش عارف، قلت لها بالك تلاقينا، بالك ما تحسيش، ولا بالك في مضرب ولا حاجة ولا. هيا نطق بها directement. قال لي بغيت نسقسيك زعما، قال لي اسمح لي. قلت له علاش؟ قال لي ماشي مغني. Le grand chanteur تاع مدينة سيدي بلعباس. قلت له لا، قلت له انا بغيت شوف. عاود قلت له لا هو انا. قال لي قال لي الله يبارك، وقال لي زعما، قال لي راكم تحوسوا بينا. قال لي déjà انا déjà كنت ما نعرفش ولايات اللي ما كنتش اللي في بلادي وما شفتهم زعما ما صادفتنيش الصدفة روحت لهم وكل. قال لك زعما بكم انتم رانا نتعرفوا ورانا نعرفوا الولايات تاعنا ورانا نعرفوا الصحراء تاعنا ونعرفوا حاجة صوالح بزاف. نيشان نيشان راك معايا؟ نيشان نيشان عوزنا بهم كل شيء. هيا هذه هي الشرق الغرب زعما c'est فرحت انا. قلت له اسمع، قلت له انا pour moi انا شوف، انا قلت له انا déjà انا راني نبغي ن déplacer باه نتعرف بلادي ونعرف السياحة تاع بلادي ونعرف هذاك، ومنها انتم ثاني découvrir معانا، profiter معانا، ت profiter معانا وراكم تحوسوا معانا gratuitement. وقلت له انا هذه، قلت له هذا هو، هذا هو le but تاعنا، le partage. وحنا ما عندناش هدف، رانا لا احنا عندنا la preuve وانت ما تلاقيناش، رانا presque واحد 20 jours ما تجاوبناش. كان jour ولا. قلت له هذه، قلت له احنا هذه هي. قلت له احنا نبغوا نحوسوا، نبغوا نشوفوا بلادنا، نشوفوا نحوسوا ولايات. كاين الولاية راه كاين الولايات اللي عندنا ملاح شابين فيهم كاع. كاين تاع البحر، كاين كي تبغي تروح. l'Algérie راها قارة. l'Algérie راه قارة. الصحراء، تبغي تروح للجبل، تبغي تروح. كاينه. المهم تكون عندك الارادة، la volonté، الارادة، وتكون دير ال courage. هذه الحاجة اللي تعجبني في مصطفى. مصطفى كي نبغوا نقلعوا ولا قال منا مصطفى viens روحوا، ما يقوليش لا ويا اما جيب لي قهوة في l'auto وبالك وما دوك نشوف. هذه هي، قال viens نروحوا، ما نروحوش. هذه هي. ورانا toujours في ايام رمضان، ليالي رمضان. على بالك رمضان هذه هي تراويح، تخرج قهوة وتدخل الدار، ما هذه هي. ولا ما عندكش غادي دير، ما كاش دير خويا، ما كاش. ما ساعة واحد كي كان jeune شوية، كان شوية يلعب، يروح كارطه ها منا هكذا. ها الشوايه الشوا هنا، ها الشوا خويا، الناس مازال تاكل يا خويا. جاو يا بصح على بالك هذه شوية. مصطفى دور نديرهم نفيلمهم شوية منا. على بالك كان لي مثال كان لي شوية 12 تاع الليل، وحده يجوع، على بالك يجوع. يا تا كيبقى تبان له هنا المجمر، القفله هنايا. المجمر يبقى يبان له، يبقى يلغى له، يفضفض. شاو كبيرة. هيا يغلقها هنا، يضرب لي مولات، هيا ويمسح شلاغمه ويشاور يرقد. ها السحر، سمعني، ها السحر، ها مسكين. ها هذه هي. ان شاء الله تباركم بها هكاك ولا نعاودو نلزموها. يلا ضواو ضو النار. شوفوا شوية l'ambiance تاع البلاد. voilà، شو هنا كاع يبيعوا الشو. كاين هشام، انا نعرف هشام. واه خويا، كان يجي ياكل عند حازم. ايه خويا، حفظك الكفاتي. ما شاء الله. بصح شوف كاع هاد la viande اللي راح حاطينها وكلشي ما تجيكش كيما الحريره. Oui يا mon frère، يا ما تجيكش كيما الحريره. الحريره تكون بالتشيشه. يا Oui هادي حيه بحال الطحانه. تقول شوف يبيع الحوت. هنا معمره ب les bouchers هنا. وين تدينا غادي نتقهوى مغني؟ يا خويا كنا غادي نتقهوى في diplomate، على بالي كانوا دايرين ال jeux de lumière. نسيتها كاع، على بالك نسيتها. كي تبغي تولي diplomate ولا من مكاش. ايا غادي نولوا diplomate وصافي. خويا هادي شاور هادي كاكو. الناس كاع تقلقت. يغلبهم رمضان. Oui المرض راه فيهم مركبهم. ما surtout على بالك راهم كي ديك الساعة قدام، على بالك يصرو les grands accidents اللي راهم يصرو ساعة قدام كاع النهار normal. كي تبقى ديك الساعة على الحريره وطالع كيقعدوا يديروا الجبيد، بس يخرج لك باس يجري العربية تاع كرشه، تاع كرشه معانا. والله العظيم انا نخاطر لك تلاقى تشوف فيهم قاعد نقول هادو لا c'est pas vrai. En plus de ça كاين بعض من الناس اللي هذاك هو ال moment اللي يخرج ساعة قدام المغرب، يخرج ساعة قدام المغرب، ايا ومن بعد يقعد يقول لك يغلبه رمضان، يتنرفو ويقعدوا كدا ويقعدوا ينقص ثاني. هيدا بس كاع وصل امورات بزاف. لا il faut éviter، bien sûr éviter. المهم les DZ حنا غادي نوصلوا للقهوة. حنا راه ظلمه كنت déjà في الثمن سوريكور، انا في سوريكور دار ظلمه. OK سلموا على الناس سوريكور اللي قال لي السوريكور ان شاء الله نجيكم في la journée في النهار تشوفوا mieux. OK شوف ها الكاميرا. اش نقول لكم اخويا، الحمد لله عليك بخير طرقوخ. الحمد لله نشكركم على اللي لقيناكم في الصحة جيدة، ورمضان كريم ان شاء الله، تصوموا بالصحة انتم ووليداتكم وفاميلتكم ان شاء الله. وهذا ما نقول لكم، وهذه هي. تلاقوا في القهوة غادي مع مصطفى يخلص عندنا قهوة توحشنا دراهم. ça fait longtemps ما شتناش الخضراء الكموسه في شحال ما شتناش. انا شوف كاع جيبوا لي كاع دراهم تاع العالم، دراهم تاع المغني sont spéciales، فيهم واحد البركة، فيهم بركة. même كي تشرب انا نقول لك طرب. قهوة تاع كي تشربها ولا تشربها مطرح، وتجيب فيها هذيك la mousse وتجيب فيها وقرفه بنة رمضان واحد الرزقه ولا ولاد ثلاثة هذاك ما عندك ما تقول بالشحيبه بالزويجه. انا نبغي بالزويجه اخويا كيما اللي ضربنا عند عبد الرحمن. ينوي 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 النية هي كلشي. ايوا les DZ نتلاقوا في القهوة. السلام عليكم. ايوا oui oui.